الله لا إله إلا الله مولانا الله لا إله إلا الله مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا حمدا لمن في ذكره كل سير مولانا حمدا لمن في ذكره كل سير مولانا أرض من سرى له البشير مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا حمدا لمن في ذكره كل سير مولانا حمدا لمن في ذكره كل سير مولانا في الأرض من سرى له البشير مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا ثم الصلاة والسلام سرمدا مولانا ثم الصلاة والسلام سرمدا مولانا على النبي المصطفى محمد مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا رجاء إذن بالسياحة فها مولانا رجاء إذن بالسياحة فها مولانا أني أسير أقتفي ذوي النهى مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا رافقني منك ولخل أمين مولانا رافقني منك ولخل أمين مولانا وهو أمين الله لا أمين مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا رافقني منك